تسريح للاحتياط للقوات. فمعنى ذلك ان مش ممكن ناس هتحارب وبتطلع تسرع الاحتياط. مع بدء العد التنازلي لساعة الصفر صدرت الأوامر للقوات على الجبهة بالتصرف بطريقة طبيعية لعدم لفت الانتباه للاستعدادات التي تجرى لبدء المعركة. شكلوا فرق مص قصب على قناة السويس، شكلوا فرق فولي بول بتلعب فولي بول على قناة السويس. مش معقول ناس بتلعب فولي بول ومص قصب وبتنزل فرق سباحة في قناة السويس وهم بيجهزوا للقتال. خلينا القوات اللي موجودة بتاعتنا جزء منهم يلعب كورة، بس أعداد قليلة لا يؤثر على كفاءة القتال بقى. يلعب كورة مع بعض، وناس نزلت استحمت اللي موجود، والبلدوزرات المدنية اللي كانت بتخدم القوات المسلحة في الآخر على مسافة كيلو مننا تشتغل، مفيش حاجة، يعني محدش في حاجة، خدنا الحياة عادية. بعد ما عملت خطة زي ما أنا هتكلم دلوقتي، خطة الخداع الإعلامي طول السنة، فعايز أعرف إن هل الموساد عرف هذا الاستعداد ليوم 6 أكتوبر، وهل عرف CIA الأمريكان بأن احنا هنحارب يوم 6 أكتوبر؟ فقلت أعمل اختبار. فتكلمت مع الرئيس السادات رحمه الله وقلت له: سيادة الرئيس، احنا نبلغ وزير الخارجية، كان الله المرحوم محمد حسن الزيات، يقابل كيسنجر وزير خارجية الولايات المتحدة ويقول له ان احنا عايزين نعمل اي مساعدة منكم بالنسبة لعملية التفاوض وتنفيذ قرارات الامم المتحدة. فراح قابله. اول ما قابله كيسنجر قال له ايه؟ يوم 5 أكتوبر 5 أكتوبر يوم الجمعة. قال له: الدولة القوية المنتصرة هي اللي تحدد المواعيد، لكن انتوا مهزومين، فازاي جاي تقول لي انت تجيلي بقى بعد ايه؟ اول السنة بعد الانتخابات. فبعت الزيات رحمه الله برقية لي عشان اعرضها على الرئيس، بيقول فيها ايه؟ كانت المقابلة سيئة جدا وقابلنا الراجل بجفاء وقال كذا وكذا وكذا، وانا في غاية الألم من هذه المقابلة. كان هذا اسعد يوم في حياتي، لان المجهود الذي بذل طول السنة في هذا الإخفاء نجح. أشرف مروان قام أيضا بالتنسيق بإبلاغ مدير أو رئيس الموساد يوم فجر يوم 6 اللي هو بعد نصف الليل يوم 5 بالهجوم الساعة 6 مساء يوم 6، ودي كانت برضه في إطار خطة الخداع الاستراتيجي. أشرف مروان قال لهم إن احنا هنحارب 6، فكان في فرق 4 ساعات. ال4 ساعات دي غير كافية لأن إسرائيل تضرب ضربة استباقية أو تستدعي الاحتياط. استدعاء الاحتياط عاوز 72 ساعة. في 4 من صباح 6 أكتوبر تلقت القيادة الإسرائيلية معلومات من مصدر موثوق به تؤكد أن مصر وسوريا ستشنان الحرب قبل غروب شمس هذا اليوم. وخلال اجتماع عقدته جولدا مائير لمجلس الوزراء المصغر، كان تقدير مدير المخابرات الإسرائيلية أنه من غير المحتمل أن يعبر المصريون القناة. ولمواجهة هذا الموقف قرر الإسرائيليون إرسال تحذير عن طريق الولايات المتحدة لمصر وسوريا للامتناع عن بدء الحرب. لقد كنت متواجدا أنا والسيد كيسنجر في مكان إقامتنا في والدورف هيستوريا، وتم إيقاظي وتلقيت رسالة من سفيرنا في إسرائيل تقول أن جولدا مائير قد التقت به وتحدثت معه بأنه قد تم رصد بعض التحركات. والشيء المثير هو أن جولدا مائير قالت أنه لا بد وأن هناك نوع من سوء الفهم،
فليس لدينا نية مهاجمة أي أحد، وأرادت أن يعرف الجميع أنه ليس هناك قرار لمهاجمة أحد، بل إنها لم تقم بحشد أو تعبئة القوات، وقالت إذا قمت بحشد القوات سأعتقد السادات أنني سأقوم بالهجوم. ولهذا كان هناك وجود ضئيل للغاية للقوات الإسرائيلية، واستدعينا وزير الخارجية الزيات، وجاء بعد ذلك سريعا وأكد لنا أن مصر لا تنوي الحرب. مفيش حد كان يعرف توقيتات الحرب إلا عدد محدود جدا، وإن الأظرف اللي طلعت هيئة العمليات، طلع ضابط عمليات من هيئة العمليات لكل قائد جيش وكل قائد فرقة يوم 5 أكتوبر سلموا الأظرف المغلقة، وبالتالي لم يكن هناك مخلوق على الأرض يعرف التوقيتات، ولا إسرائيل تعرف التوقيتات، لغاية ما جه ديان يوم 6 أكتوبر صباحا علشان يوم كيبور، فابتدى علشان يهني العساكر بتوعه وفي نفس الوقت يشوف الموقف، وطلع فوق في الأبراج وشاف كل حاجة ورجع قال كل شيء تمام وحاجة قبها، ما في حاجة جديدة أبدا. وده يؤيد كلام مدير المخابرات العسكرية بتاعهم اللي هو الموساد، اللي هو قايل ما فيش حرب دلوقتي، وكل الأعمال اللي بتقوم بها مصر وسوريا دي أعمال دفاعية بحتة وليس لها أي قيمة، لأن عملوا الحركة فينا دي في مايو سنة 73. بينما كان مشي ديان يتفقد الجبهة في الساعة 1:30 ظهرا، وصل السادات ومعه الفريق أول أحمد إسماعيل لمركز القيادة، وأغلقت الأبواب الحديدية وتم استبدال خرائط التدريب بخرائط العمليات، وظل الجميع في انتظار ساعة الصفر. مدينتي مدينة عالمية على أرض مصرية. الوقت الأمثل لشراء المساحة، شقق تبدأ من 67 متر وفيلات تبدأ من 180 متر. التصميم يحقق الاستخدام الأمثل للمساحات. الميزة 10 أنظمة مختلفة للسداد. القيمة وحدة ثمنها يتضاعف مع السنين. الاسم مدينتي، الصفة عالمية، الأرض مصرية. مدينتي مدينة عالمية على أرض مصرية، من مجموعة طلعت مصطفى، بناة المستقبل.